مين فاكر حالك انت؟ تعلم كيف بتسوق. انت خرجك سوق جايك. روح استاذ يا جبار، استاذ. ايه تعلم السواقه، تعلم هيك بتسوق العالم، هيك بتسوق العالم. شفت كيف؟ روح ارجع على الكارتينج، شو بدك بالشغله؟ انت اللي خسرتني، جبار اللي خسرني. ليك خيي، جبار خسرك يعني حفار خسرك. طلع المصريات وبلا فلسفه. جبار خسرني. يلا هات لهون، هات خلصني. ربيناه مان، ربيناه. ما تنسى تفنتر قبل ما تنام. ها. ايش شبيبي؟ جاكم البطل. ليك هيك الغبي وين سكرة؟ ليه؟ باباش. كيفنا؟ لابسه كيلوت وليه؟ شو عم تعملي ليه؟ يلا تعال تعال قوم نطلع هون. king انت king. شو خيي؟ جمعنا منيح اليوم؟ منيح بس مش كفاية. شو بك؟ ماشي. شو بك ولا؟ ماشي تعبان خيي. جبار. ماشي. ما تحكي لغيري. غنج علي. خيي اليوم كنت عم صف سيارتي وشفت بيي وابنه عم بيمشوا. ايه. قعد الصبي عم بيسأله ليه بس النحلة تعقص دغري بتموت. شي مرة مفكر فيها قديش هيك عالم النحل غني؟ باكل ايه؟ شو عم تحضر ديزني؟ ما فهمت هانا مونتانا شو باكل يا جبار؟ اخر مرة بخبرك شيء وحياة الله ما خرجك. بتحكيني بالنحلة كيف بس تعص بتموت. ايش لكي بتموت بس تعص، حدا قال تعص شلكي؟ ما عم بفهم عليه. انه يا بيي انت شو بتفهم بالنحل؟ لا انت اللي بتفهم بالنحل يعني. وليش خيي؟ سؤال سؤال. بس بكره تكبر تصير قد الجحش، شو بدك تعلم اولادك؟ شو عندك شيء تعطيهم اياه خيي؟ ليش بيك؟ ليش شو قارت اليوم؟ مين شربك؟ ما كنا معمولين مقبورين بالسباق. وليش بيك وليه وليه؟ بكره حتصير قد الجحش وتجيب اولاد، شو عندك شيء تعلمهم اياه؟ باخذهم معي على الكباريه، باخذهم على السبق، على السبق. شو بيك مطرح ما انت واصل؟ شو بيك؟ شو بتحكيني انت؟ لا قارت بهلي انت شو بيك؟ حفار. عم بحكيك ثلاث رجال، ركز معي. ايه شو؟ ايه فيك توقف هبل دقيقة. شو بيك؟ من الضاحية، من هون للضاحية بيعرفوا مين الجبار ومين الحفار. شو بيك بتجي بتحكيني بالنحل بتعمل لي حفار؟ بعرف مين الجبار ومين الحفار، مش ناقصني انت تقلي. بس خيي ما عبالك تكون أكثر؟ ما عبالك خيي تيجي هيك تكون شيء أهم؟ عبالي شيء عبي لي راسي، عبالي شيء اعطيه لاولادي. ما ها هذا الشيء اللي بدي اعبي راسي. قوم لعبي لك راسك، مشي لفرجيك شو بدك تجيب لاولادك. قوم سندي بال طيزي، قوم بلوى سباستيان، يلا يلا مشي. ايه ايه حفار، عوين جايبني؟ روق وطي صوتك، عشان تعمل شو بك؟ عوين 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 جايبني؟ شو هيدا؟ سامع بالوروار؟ هيدا جراج الوروار؟ ايه. طيب شو جايين نعمل هون؟ شو جايين نعمل؟ اسمع، روني خبرني انه الوروار وقرطه قرطوا موتو مان، قرطوا موتو شي ببكي. موتو شو؟ موتو هلا بس تشوفه بتجن، بس رح اقول لك 1600. يلا يلا يلا. حفار حفار، شو خصني انا بالموتو خيي؟ خيي شو بك؟ ليه عم تعمل لي هيك؟ شو بدي الموتو؟ خلص خلي له اياه للوروار. مشي مشي. هي هي رو رو، شو بك يا زلمة؟ لك خليك معي مان، بتعرف قد ايه بتطلع مصاري بس تجيب هذا الموتور؟ لا صوت صوت سامع سامع سامع. خلص شو عم بتضوي على اللمبة، عم تطلع على اللمبة. خلص مشي يا ما تعمل هيك، بدك تسرق ولا بدك تلعب؟ يا اخي ما مشي عادي لما يبين انه احنا عم نسرق. لك شيله من وجهي، شو عم تحطوا علي؟ خلص امشي. سخت اللمبة. اللي قلت لك، انا اللي قلت لك. شو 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 ليك اختنا مان، اذا لقطنا المروار هلا ماله؟ في افكار. اهلا وسهلا بالشباب. اهلا بالوروار، كيفك؟ بألف خير. شو عم تعمل هون انت وياه؟ ماشي، كنا عم نكزدر هون. لا جايين زوروني، وهي مفاجأة. أنا بحب المفاجآت، خصوصاً إذا مش متوقعة. بس إذا توقعتها ما بتكون مفاجأة، ما هيك؟ إذا ما متنا هون رح أقتلك أنا. تشرب قهوة وروار؟ ما أعمل لك قهوة؟ ليك وروار، فينا نحكي دقيقة مثل رجال؟ بحكي مثل رجال مع رجال، مش مع كريت مثلكم جايين تسرقوا رزقة غيركم. مين فاكر حالك انت؟ نحلة. شو بك انتو النحلة؟ حرق دين اخت النحلة اللعينة خيي. يا ويلي نزل في النحلة من خيي. شو قصتك؟ والله ما عم بفهم عليك، انا ما عم بفهم عليك انتو النحل. بدي فل خيي، قد ايه صرنا هون؟ صرنا ساعة ولا لا؟ فلوا العالم خلص. قوم احسن ما تجي بعد شوي تقول لي امي صارت نحلة. قوم ماشي. أنا خلصت هبل. نصيحة مني، وقف أنت كمان هبل. شو عم تمنيك علي؟ جبار تعال هون. جبار يا قيري عم لك تعال هون. روح خيي روح، لعمرك ما ترجع. بس ترجع بكره بتشوف قد ايه انا صرت اقوى. لكس عمك. ليك جبار، حكيني بكره ايه؟ ليك بشرفك ما معي units لأن ما في حتى أعمل لك missed call. جبار. ليك شوفك بكره خيا. فيني ساعدك؟ لا ماشي الحال. ساكن هون انت؟ انا ايه هون، اول طابق. انا ناقل هون اليوم حقنا. والله هيدا؟ حلو هيدا لذيذ. طب ليك تعا اشرب لك شي كاس شي مرة. ايه ليش لا؟ يلا بنعمل شي قعدة قريبة. طارق. هادي يلا نشوفك قريبا. bye bye.